العهد الأول للبشر، وبدأ العهد الثاني والأخير. كان يوما عظيما وقع للأرض قبل آلاف السنين، استجاب الله عز وجل فيه نداء نبيه نوح عليه السلام، ففتحت السماء أبوابها، وفجرت الأرض عيونها، وفارت والتقى الماء في طوفان عظيم بأمر الرب العظيم. قضى هذا الطوفان على حقبة من تاريخ الكون، وبدأت الحقبة الجديدة. إنها سفينة واحدة بكل ما فيها بقيت على الوجود، فأنجى الله عز وجل فيها المؤمنين مع نوح عليه السلام، وحملهم بين أمواج كالجبال. ظل الفلك محفوظا طول الطوفان بسم الله العظيم، إلى أن أقلعت السماء وأغلقت أبوابها، وأمرت الأرض فبلعت ماءها، ورس الفلك على الجودي، واختفى أثر السفينة بعدها على مر الزمان. فقصة سفينة نوح نعرفها جيدا، ولكن وجهتها هي الأمر الغامض. وبعد أكثر من 4000 عام، فالأبحاث حتى اليوم لم تتوقف، والسؤال دائما: سفينة نوح أين هي؟ وأين رست سفينة نوح عليه السلام؟ أين السفينة التي أنقذت البشرية بأمر الله عز وجل؟ اختفت من دون أي أثر ملموس عن المكان الذي رست فيه منذ آلاف السنين. أو أين المكان الموجودة فيه الآن، وما هو شكلها وطريقة بنائها التي تمت بوحي إلهي مباشر، وجدلية المواد المصنوعة منها وشكلها الهيكلي. والسؤال الذي يبحث عنه الكثيرون: أين يقع جبل الجودي الذي استقرت عليه سفينة نوح عليه السلام؟ سنعود بكم مشاهدين في الزمن إلى آلاف السنين، ونروي لكم قصص أول الزمان، قصة سفينة نوح عليه السلام بعد الطوفان. أرسل الله عز وجل عبده ورسوله نوحا عليه الصلاة والسلام إلى قومه، يدعوهم إلى التوحيد وإفراد الله عز وجل بالعبادة وحده لا شريك له، وبالنهي عن الأنداد والأصنام. ولا يفتر نوح عليه السلام في نصحهم، إذ يدعوهم ليلا ونهارا، سرا وجهارا، وعلى مدار مئات السنين، فلم يرشدوا ولم يهتدوا، بل استمروا على كفرهم وطغيانهم، حتى دعا عليهم نبيهم نوح عليه الصلاة والسلام مع شدة صبره وحلمه واحتماله. وقال نوح: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. فاستجاب الله عز وجل له، وأوحى إليه أن يصنع الفلك ليحمل فيه من كل زوجين اثنين مع أهله والمؤمنين إلا من سبق عليه القول. فلبى نوح عليه السلام أمر ربه تبارك وتعالى، وأخذ في صنع الفلك بوحي من الله عز وجل بجميع ما يقتضيه الحال من الاتساع، وبما يتناسب مع من سيحمل فيه من الكائنات المختلفة، ليبدأ الأمر على بركة الله عز وجل. عندما نقرأ كلام ربنا عز وجل في القرآن الكريم: إن السفينة صنعت بوحي مباشر، وهنا نقف ونتفكر: كيف كانت السفينة، ومما صنعت، وكيف صنعت؟ يقول الله تبارك وتعالى: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وقال جل في علاه أيضا: وحملناه على ذات ألواح ودسر. من تلك الآيات الكريمة نجد أن الله تعالى أوحى إلى نبيه نوح عليه السلام كيفية صناعة السفينة، ووصفها بالفلك. فعندما سئل ابن عباس رضي الله عنهما عن تأويل ذلك، قال: إن الله عز وجل أوحى لنبيه صناعة الفلك لأن نوحا لم يكن يعلم كيفية الأمر، فأوحى الله إليه أن يصنعها على مثل جؤجؤ الطائر. أوحينا إليه أن ابتدئ يا نوح في صنع السفينة، وأنت تحت رعايتنا وحفظنا، وسنرسل إليك وحينا ليرشدك إلى ما أنت في حاجة إليه من إتقان صنع السفينة. فقام المؤمنون ممن آمن معه بمساعدته في بناء الفلك، فجمعوا جذوع النخل والأشجار، وصنعوا الألواح بأحجام مختلفة. واستمر نوح عليه السلام ببنائها سنين طويلة، يقول لفترة 80 عاما،
وفي كل تلك السنوات لم يسلم سيدنا نوح عليه السلام من الجدال والنقاش والسخرية والاستهزاء من جانب الكفار. تمسك حينها سيدنا نوح عليه السلام بأهداب الصبر، متوكلا على نصرة الله عز وجل من حقيقة ما ينتظرهم من عذاب. وبعد مرور أعوام طوال أصبح الفلك جاهزا بأمر الله، فقد كان بناء عظيما مطليا بالقمر. لقد قضى الله عز وجل فيهم قضاء لا مرد له، وكتب عليهم الهلاك غرقا. وعندما أتت ساعة العقاب صعد عليها المؤمنون مع نوح عليه السلام وأبناؤه الكرام، إلا امرأته وابنه كنعان كانوا من المغرقين، حمل فيها عليه السلام من كل زوجين 2، إلى أن صار التنور وأغلقت الدنيا بماء منهمر من السماء ومتفجر من الأرض، وظل الفلك يشق طريقه في الطوفان بسم الله وحفظه. قيل والله أعلم لمدة 150 يوما، وقيل 180، إلى أن تم أمر الله عز وجل وأغرق من عليها إلا المؤمنين. واستقرت السفينة في مكان ذكره الله تعالى وقال: وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. من هذه الآية الكريمة نجد أن القرآن الكريم حدد المكان الذي رست فيه السفينة، وهو جبل الجودي. ومن هنا نبدأ بحثنا انطلاقا من هذا المكان. اختلف المفسرون حول موقع جبل الجودي، فالبعض قال إنه جبل في منطقة الموصل العراقية، في حين اعتبر البعض أنه في تركيا أو في مدينة مكة المكرمة في السعودية. وشدد الباحث والمؤرخ الدكتور فهد المعطاني الهزلي على أن سفينة نوح رست على جبل الجودي في مكة المكرمة وليس على جبل آرارات، كما يعتقد على حد تعبيره إن كلمة جبل آرارات تعني باللغة السريانية جبل السخط واللعنة، وباللغة الأرمينية جبل النار. ولا يمكن سفينة نوح عليه السلام أن تكون رست على جبل آرارات، وقد قال الله تعالى على لسان نوح عليه السلام: وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. يعتقد الكثيرون أن السفينة رست على قمة جبل آرارات في تركيا على مقربة من الحدود الأرمينية. هذه النقطة مشاهدين ما زالت إلى يومنا هذا محط جدل ونقاش، ولا يزال الملف مفتوحا من قبل الباحثين في كل مرة يتم فيها العثور على حطام السفينة أو أجزائها، سواء على اليابسة أو تحت الماء. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.